الحساس القديم بعد ما انفك، اللي على اليمين هو القديم واللي على الشمال هو الجديد. مرحب، كيف الحال؟ معنا هونداي افانتي موديلها 2010. صاحبتها بتشتكي انه فيها ضعف عزم، فيها مصروف بنزين، ضاوي فيها تشيك انجن، وبالاضافه لصوت ناكينج وهي ماشيه على طول. هاي بدنا نعمل سكان للسياره نشوف شو مسجل عليها اخطاء. هاي خلص الجهاز سكان، سجل 1 فولت على الانجن، بدنا نشوف شو هو. طالع عنا خطأ رقمه PO326 ناك سنسر 1 سيركت رينج بيرفورمانس بنك 1. بالحالة هذه بدنا نفك بواجي السيارة نشيكهم، عشان واضح انه عملية الاحتراق فيها مش عم بيكون التايمينج فيها صح، وهذا بيخلي حساس النك انه يحس انه في خلل، فبدنا نفك بواجيها ونتأكد من حالتهم. هاي بعد ما فكينا بواجيها واضح على البوجية نفسها انه في عنا تراكم للكربون، وهذا سبب كافي يخليها تعمل ناكينج وبرضه يسجل خطأ الناك سنسر. بدنا ننظف الكومبشن تشامبر غرفة الاحتراق والصبابات ونغير البواجي، وممكن نضطر برضه نغير الحساس في حالة كان واضح عليه انه في مشكلة. بدنا نستخدم لها مادة لوكاس ديب كلين اللي هي خاصة بمحركات الجي دي اي الدايركت انجكشن. هذا المحرك دايركت انجكشن فيه بخاخ مباشر، فهذه المادة خاصة لهذه المحركات. هينا حسب تعليمات المادة مفروض انه بعد ما نخلص تنظيف ونطفيها لربع ساعة نمشي فيها، ومكتوب انه لازم نمشي فيها بالهاي واي سبيدز، يعني نمشي فيها على طريق خارجي. المعنى من هذا الموضوع انه السيارة تنضغط شوية على اساس انه الماتور يطلع كل بواقي مادة التنظيف اللي فيه، بنفس الوقت الاكزوست سيستم نظام الاكزوست كلياته يفضى من هاي المادة، عشان في حالة انها طولت ممكن يعني انها تساوي مشاكل. هينا طالعين بالسيارة بنفس الوقت شابكينها على جهاز الفحص، بدنا نراقبها نشوف بالنسبة للنك سنسر اذا راح يرجع يسجل خطأ. هيني هلا ماخذها على طلوع قوي، ولغاية الآن في عندي تحسن واضح بعزم السيارة، يعني قبل كانت شوية مكتومة مش راضية تتجاوب، وبنفس الوقت كان في صوت ناكينج باستمرار، يعني طول ما في دعس بنزين صوت الناكينج موجود. حاليا صوت الناكينج مش طالع، وفي عندي فرق واضح بعزم السيارة. طلع علينا بس نعملها سكان نشوف إذا رجعت سجلت خطأ أو لا، وطبعا لازم نركب بواجي جديدة عشان البواجي اللي عليها مع التنظيف راح يكونوا خربوا. هاي بعد ما رجعنا وقفنا بدي أرد أشوف إذا سجلت خطأ على النك سنسر. هاي رجعت سجلته نفسه، نفس ما كان، نفس الرقم. بالحالة هذه بدنا نضطر نغير الحساس، وطبعا بعد تبديل البواجي، وبدنا نرجع نفحص نتأكد انه الامور كلياتها 100%. هي رفعنا السيارة عشان نغير النك سنسر مكانه. هيو هذا الاشي الاسود اللي عليه برغي، هلا بس ينفك بفرجيكم اياه كيف شكله. الحساس القديم بعد ما انفك، اللي على اليمين هو القديم واللي على الشمال هو الجديد. طبعا جيني 1 اصلي. بدنا نركبه ونجرب السيارة ونشوف شو ممكن يصير. هينا بعد ما ركبنا لها ناك سنسر جديد وركبنا لها بواجي جداد، طالعين بالسيارة لفة عشان نرد نشبكها على جهاز الفحص، نعمل سكان ونشوف إذا لسه فيها أخطاء. بالنسبة لعزمها أمورها ما
شاء الله 100%. عزمها ممتاز جدا، فرق كتير واضح بالنسبة لكيف كانت وكيف حالتها هسه. هاي بعد ما خلصنا لفتنا بدنا نعمل سكان للسيارة كمان مرة حتى نتأكد انه الاخطاء راحت وما رجع اي اشي. مبدئيا واضح هلا انه الانجن ما عليه ولا فولت. خلينا نعمل سكان للسيارة كلها نشوف اذا في اشياء تانية برضو بحاجة لاصلاح. اذا بدنا نحكي قبل ما يخلص الجهاز سكان، باختصار شو كانت مشكلة السيارة. كان في عنا ضاوي تشيك انجن على التابلو، كان فيها ضعف عزم واضح بالاضافة لصوت ناكينج اللي هو بيحكوا عنه بالعربي صوت صبابات. السيارة كانت مشكلتها انه في متجمع بواقي كربون كميات كبيرة داخل غرفة الاحتراق، نظفناها غيرنا لها بواجي. الناك سنسر فاضطرينا انه نغيره. والمشكلة الأساسية بهدول كلياتهم إنه السيارة فيها بنزين يستخدموه 90 أوكتين ورقمه 90، ولازم نكون عارفين إنه كل السيارات اللي فيها نظام حقن الوقود مباشر مثل الجي دي آي، بالسيارات الكورية بيحكوا عنه جي دي آي، لازم نستعملها بنزين أوكتين 95. هلأ هيك بدنا نستنى ليخلص ونشوف إذا ضل في عنا أي أخطاء مسجلة. هيك خلص الجهاز سكانينج، ما في عنا ولا أي فولت عليها. الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. ديروا بالكم دايما، يعطيكم ألف عافية.